ساحة الحبوبي، وجبة من الاكسجين وصلت. هذول ابطال ساحة الحبوبي، متظاهرين ساحة الحبوبي، ما نعوف ولا مريض، ما نعوف ولا مريض، لو نموت وياهم لو نعيش وياهم سوا. هذول الابطال، ابطال ساحة الحبوبي، اخواننا المتواجدين هنا.